هلو بنات، شوفوا لي هذا الموديل، الردن مفتحة ويجي هذا الصدر مالتها مذهب. هذا الموديل الثاني يجي هيك الصدر مالته وهذا الظهر مالته، كلش حلو ونازك. هذا الموديل الثاني يجي هيك والظهر مالته هماتين مفتح واللي قدام شاكر. هذا الموديل كلش حلو ونازك، تجي هيك الردن مالته وهذا الصدر بسيطة. هذا الموديل يجي هيك، تجي الردن مفتحة، هاي منا ومنا ردن مفتحة. هذا الأصفر تجي هذا موديله، تجي نازلة الردن مالته أو صعديها بكيفك. وهذا تجي هماتين تعلاقة وهاي الردن مالته، تريدين تصعديها تريدين تخليها نازلة. هاي البرتقالي شوفوا لي الظهر مالتها ايش قد حلو والردن ربع. وهذا يجي الصدر شفاف والظهر هم شفاف كلوش. وهذه ال tiger هماتين كلش حلوة وكلوشه.